ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل صينيتين بقى من مسقعه، حاجه كده عظمه. العظمه لله طبعا. هنعمل واحده سبايسي كده مشطشطه، وواحده ايه الفلفل الرومي بارد يعني، اللي حبيب كده ياكل، اللي حبيب كده ياكل. يلا بقى بينا نبدا وصفتنا ونقول بسم الله. معانا طبعا البتنجان الرومي مقطعه حلقات زي ما احنا شايفين كده، يعني ولا سميكه ولا رفيعه. معانا هنا الفلفل الرومي والفلفل الحراق. البطاطس برضو مقطعاها دواير كده، ولا سميكة ولا رفيعة برضو. حابة تعمليها صوابع تمام، مش حابة زي ما هي كده تمام. معانا البصل، ومعانا هنا عصير الطماطم، وفصين 3 من التوم. نبدأ بقى ايه نقلي فيه ونحمر في البطاطس والبتنجان وكده. حطينا اول حاجة البطاطس وحمرناها وبقت بالشكل ده، طلعناها في مصفى عشان ما تبقاش طرية. حطينا البتنجان برضو بنحط في المصفى عشان ما تشربش كمان زيت، يعني المصفى هتخليها تصفي كل الزيت اللي فيها. عملنا البتنجان بقى، نيجي بقى للفلافل بقى اللي هو الفلفل، نحمره برضو اللي هو الرومي. وبعد كده هنحط برضو الفلفل الحراق الحامي يعني سبايسي. بعد كده اهو خلاص حطينا الفلفل الرومي ده، الفلفل الحامي طبعا بنخرمه علشان ما يفرقعش في وشنا كده عشان ده رهيب. بعد ما حمرنا كل الكلام ده نيجي بقى نعمل الصلصة. حطيت زيت، شوية زيت كده، وبعد كده ايه اللهم صل على النبي، بصلاية كده متوسطة، نحط عليها كده 4 5 6 فصوص كده توم. انا مخرطاهم كده يعني، يا دوبك خدت تشويحة وحطيت الصلصة زي ما احنا شايفين كده بالشكل ده. هنحط بقى التوابل بعد ما تاخد غلوة كده. بصل بودر، توم بودر، فلفل اسمر، كمون، حبة كزبرة، مكعب ماجي، شوية بهارات كده يعني. وهنا بقى نحط بابريكا عشان تدي اللون كده بقى، واللون يبقى احمريكا كده معانا يعني زي ما احنا شايفين. انا طبعا هنا زودت على الصلصة دي كوباية مية، اللي هو علشان خاطر الصلصة ما تبقاش معانا تقيلة يعني. جبت هنا الصينيتين، حطيت فيها شوية من الصلصة اللي سبكناها دي، يا دوبك خدت غلوة واحدة بس. وبعد كده رصينا البطاطس كده من تحت في القعر يعني. وبعد كده نحط البتنجان، نرصها كده رص، بتطلع حاجة كده حلوة اوي. والاخر برضو هنحط الفلفل. هنعمل واحدة سبايسي زي ما قلنا كده، وواحدة بارد يعني، واحدة حراق وواحدة بارد. ونحط كده ما بين كل طبقة وطبقة نحط صلصة بالشكل ده. عايزة بقى طبعا تدخليها في الفرن على طول دخليها. عايزة تديها مثلا من على البوتاجاز كده غلوتين 3 كده تمام. انا حطيتها من على البوتاجاز شوية، وبعد كده رحت حطها في الفرن. هنا رصينا بقى الرصة بتاعتنا دي كلها، حطينا فلفل حامي وفلفل بارد زي ما احنا شفنا كده، وبقيت الصلصة وزعتها صينيتين بالشكل اللي احنا شايفينه ده. عايزة اقول لكم الريحة تجنن، والله العظيم الريحة تحفة حلوة قوي. طبعا لو حابب ياكل بارد ياكل، اللي حابب ياكل حراق ياكل طبعا. هنا بص انا حطيتها على البوتاجاز هنا بالشكل ده، وبعد كده لما خدت غلوتين كده حطيتها في الفرن، يا دوبك تاخد يعني لون كده يعني حاجة كده بسيطة، ونطلعها بالشكل ده. عايزة اقول لكم الريحة بتاعتها كانت فظيعة. طبعا هنحط بقى منها كده في السرفيس كده، والهنا والشفا. حاجة كده يعني هتعجبكم اوي، جربوها وبسيطة. بصوا مش ما خدتش معانا اي وقت خالص. انتي لما تجهزي الحاجة بتاعتك كده كلها هتلاقي الدنيا سلسة وماشية معاكي زي الفل. اتمنى بقى تجربوها وتعملوا متابعة في القناة، واشوفكم على خير، واقول لكم السلام عليكم.